فيديو الماضي شرحت عن مشكلة الجير لهذه السيارة. في هذا الفيديو راح يتم تغيير الجير إلى جير آخر مستعمل. هذا الفيديو برعاية ورشة ربوع الحديثة للمشاريع الوطنية. موقع الورشة في مسقط المعبيلة الصناعية، الورشة بإدارة عمانية. في البداية نفصل البطارية وأيضا عصا قياس زيت المحرك. بعدها نرفع السيارة ونفصل هذا الكفر وأيضا الكفر الحديدي. نفك مسامير خط العادم، سنسرات الأكسجين. نستخدم الرافعة لتسهيل إزالة خط العادم. نفك جميع القطع اللي تغطي العادم، وبعدها ننزل العادم بالرافعة. نشيل هذا الكفر. نفك مسامير الدرايف شافت من جهة الجير وأيضا جهة الديفريشن والسنترال بيرنج، وبعدها نفصل الشافت وأيضا الستابلايزر من البودي والشلال. نفك مسامير الإكزوز مانيفولد جهة الراكب. بعدها نفصل الستارتر. الحين يتم فك مسامير اللي تربط طرمبة الجير بالفلاي ويل. طبعا بعد فك كل مسمار ندور الكرنك عشان نفك المسمار اللي بعده. نفصل خط كولر الجير. المسامير السفلية اللي تربط الجير بالمحرك. توصيلات الكهرباء اللي متصلة بالجير. تثبيت الرافعة على الأويل بان. نفصل قاعدة كرسي الجير. ميلان الجير إلى الخلف باستخدام الرافعة لتسهيل فك مسامير العلوية اللي تربط الجير بالمحرك. بعدها ننزل الجير. نفصل بعض القطع عشان نركبها على الجير اللي راح يتم تركيبه على السيارة. هذا الجير اللي راح يتم تركيبه على السيارة. تغيير السيل إلى سيل جديد. تنظيف وإزالة الأوساخ. هذه طرمبة الجير أو التورك كونفرتر. نعبي الطرمبة بزيت تويوتا WS، وبعدها يتم تركيبها على الجير. نثبت الجير بالرافعة. نرجع المسامير. إعادة توصيلات الكهرباء. تركيب كرسي الجير والقاعدة. توصيل خط الكولر. شد مسامير الفلاي ويل والتورك كونفرتر. إعادة تركيب الستارتر والإكزوز مانيفولد. الدرايف شافت. نرجع الكور وبعدها تعبئة الزيت. توصيل خط العادم والأكسجين سنسر. نرجع الكفرات وباقي القطع. عشان ما أطول الفيديو نروح لخطوة بعد تركيب جميع القطع وقياس زيت الجير. يتم فحص أداء الجير والتغييرات على الرافعة. والبرمجة أيضا. بعدها نختبر السيارة على الشارع لفحص أداء الجير والتغييرات. طبعا الأداء كان ممتاز والتغييرات كانت سلسة جدا. هذا كان موضوع الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة.